السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل en bonne santé. كيما كنتوا تشوفوا البنات، نكملوا في سلسلة الاطباق الرمضانية ولا الوصفات السهلة الرمضانية. جبت لكم اليوم هاد الكغاتان البنين المفرمج المشخشخ بذوق الشاورما ولا ذوق تاكوس، voilà، يعني يعطيكم واحد الذوق يا البنات غير كي تجربوه اللي راكم رايحين تفهموني. Alors البنات، هنا عندي blanc de poulet، شريت هنا قيس 200 دينار، 20,000 blanc de poulet. مادام راهو رخيص غير profitez يا البنات. قطعت ولا قطع صغيرة ولا شرائح، تحبي كيما تحبي قطعها، تحبي تقطعيها شرائح طوليه، مربعات صغيره، كيما تحبي. نديرو هنايا la marinade. واش عندي هنايا؟ عندي كركم، زنجبيل، فلفل اسود والعكري. درت هنايا عصرة ليمون، نص حبة ليمون، درت زوج ملاعق كبار تاع الياغورت طبيعي، وزدت ملعقة كبيرة تاع la moutarde. Voilà، درت هنايا الملح البنات، ودرت هنايا épices تاع الشاورما. خلطت مليح البنات كيما راكم تشوفوا الدجاج ديالي باش تدخلوا مليح هذيك la marinade. من بعد غطيته، خليته تقريبا 2 سوايع، هذا ما كان. تقدروا طيبوه directement البنات، اللي ما عندهاش الوقت تقدر طيبوه directement. Sinon اذا خليتوه، قد ما خليتوه يريح، قد ما خليتوه يشرب، قد ما راح يعطيكم بنه على بنه. البنات، حطيته في الفريجيدار وجيت قطعت البطاطا ديالي الى مكعبات كيما راكم تشوفوا، درتها تتقلى. من بعد ما جازت ساعة هكذاك، 2 سوايع، رحت نطيب الدجاج ديالي. درت هنا شوية زيت، تحبي ديرها شوية زبدة ديرها زبدة باش تزيد ياخذ هذيك التحميره. انا درت غير الزيت، خليته يتقلى مليح كيما راكم تشوفوا. قلو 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 مليح حتى ياخذ هذيك التحميره، سي يقطعوا هكذا كيما راكم تشوفوا. Voilà، من بعد البنات نروح نخدم la sauce fromagère ديالي. واش عندي؟ عندي هنايا تقريبا كاس تاع حليب، درت ملعقة كبيرة تاع الفرينه. هنا البنات، اذا عندك زبدة دايبه دوبيها شوية وفرغيها لداخل، sinon ديري غير شوية زيت، يعني بارد في بارد، حتجي تاني بنينه. هنا عندي ربعة مثلثات تاع الجبن، شوية ملح bien sûr، فلفل اسود، ودرت هنايا شوية تاع الكريمة الطازجه، تقريبا نص علبه. Voilà، على حسب الكمية اللي عندك، اذا كنتي درتي بزاف ديري علبة كاملة. نخلط المكونات البنات حتى تعقد لي، شوفوا كيفاش راهي دير. من بعد نزيد لها جبن مبشور. Voilà، هنا البنات بعد ما طابت البطاطا ديالي حطيتها في ال plat تاعي، فرشتها كامل. فوقها البنات راني رايحة نزيد نفرش هذاك الدجاج. اللي لحقت لهذا المقطع من الفيديو، حبيبتي ما تنسينيش بهذاك ال j'aime، هذاك ال commentaire شباب، هذاك ال partage. Partagيها bien sûr اذا عجبتك القناه، bien sûr partagيها مع الاحباب والاصدقاء، وخلوا لي هذاك ال j'aime وخلوا لي les commentaires، يعني نحب ن répondi على كامل les commentaires، اللي ما répondيتش عليها تسمح لي. و bien sûr نشكركم كامل على les commentaires اللي خليتوا لي، كامل les commentaires موجبه، يعطيكم الصحة البنات. هنا البنات la sauce fromagère ديالي شوفوا كيفاش جات، خفيفة يعني مش ثقيله، نحبها انا خفيفه، ما نحبش نديرها ثقيله. تحبوا ديروا مع الاول كامل قبل ما ديروا البطاطا ديروا شوية la sauce fromagère هذه، من بعد فرشوا البطاطا وفرشوا الدجاج ديالكم وزيدوا لها من الفوق، يعني كيما تحبوا. رايحة تخرج لكم يا البنات بنينه بنينه بنينه، مفرمجه مفرمجه مفرمجه، وتجيكم ذوق الطاكوس. نتمنى منكم حبيباتي تجربوا الوصفة تاعي تاع نهار اليوم، وان شاء الله تكون نالت اعجابكم. خلونا في les commentaires اذا جربتوها وخبوها لرمضان 2026، راح تسلككم باينه، راح تسلككم وكامل راح يشكروكم عليها لانها وصفه تستحق التجربة. شهيتكم حبيباتي في الجنة، نتمنى منكم تجربوها، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. و bien sûr على بالنا باللي رمضان ماشي غير ماكلة، عبادة ايضا. نتمنى وصفاتي يكونوا نالوا اعجابكم. القناة راهي جديدة البنات، ماذا بيا منكم تpartagيوها هكذا تطلع اكثر واكثر، نستفادوا، انا نستفادوا، نتوما تستفادوا من الوصفات اللي نقدم لكم والافكار اللي نعطي لكم. انا بقيكم على خير والى فيديو اخر.